السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. فيديو النهاردة هنشوف إزاي نعمل تفعيل للنظام الليلي أو النظام الغامق أو الدارك سيم أو الدارك مود لليوتيوب. إيه هو الدارك سيم أو النايت مود أو السيم المظلم أو الغامق؟ ليه بنعمل الدارك مود أو الدارك سيم؟ أول حاجة اللون الأبيض بيسبب إجهاد للعين. تاني حاجة بيستهلك البطارية. طب ليه بيستهلك البطارية؟ لأن البكسل بتبقى منورة، البكسل بتبقى منورة على الآخر. هنفتح الجوجل بلاي ستور، هنفتح اليوتيوب، هنعمل سيرش على اليوتيوب، نعمل أبديت لأحدث نسخة من اليوتيوب. بعد كده نفتح البرنامج. بعد ما نفتح البرنامج هندوس على اللوجو بتاعك، هنفتح settings، هنفتح general، هنشوف دارك سيم هنفعله، وبكده يكون الدارك سيم اتفعل عندنا زي ما احنا شايفين. وبكده يكون الفيديو بتاعنا خلص النهاردة. يا ريت لو الفيديو عجبكم تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب، والسلام عليكم.